بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عهد الله فسيؤتيه أجرا عظيما اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وارحمنا بحق رسولك المقربين وأئمتك المطهرين وبحق مولانا وإمامنا الشيخ كريم الحسيني اللهم لك السجود والطاعة. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عهد الله فسيؤتيه أجرا عظيما اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وارحمنا بحق رسولك المقربين وأئمتك المطهرين وبحق مولانا وإمامنا الشيخ كريم الحسيني اللهم لك السجود والطاعة. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عهد الله فسيؤتيه أجرا عظيما اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وارحمنا بحق رسولك المقربين وأئمتك المطهرين وبحق مولانا وإمامنا الشيخ كريم الحسيني اللهم لك السجود والطاعة. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عهد الله فسيؤتيه أجرا عظيما اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وارحمنا بحق رسولك المقربين وأئمتك المطهرين وبحق مولانا وإمامنا الشيخ كريم الحسيني اللهم لك السجود والطاعة. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عهد الله فسيؤتيه أجرا عظيما اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وارحمنا بحق رسولك المقربين وأئمتك المطهرين وبحق مولانا وإمامنا الشيخ كريم الحسيني اللهم لك السجود والطاعة. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عهد الله فسيؤتيه أجرا عظيما اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وارحمنا بحق رسولك المقربين وأئمتك المطهرين وبحق مولانا وإمامنا الشيخ كريم الحسيني اللهم لك السجود والطاعة. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عهد الله فسيؤتيه أجرا عظيما
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وارحمنا بحق رسولك المقربين وأئمتك المطهرين وبحق مولانا وإمامنا الشيخ كريم الحسيني اللهم لك السجود والطاعة